الحياة ليه من طرت يرجع وراه، يرجع يلف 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 فيه الشريط، يعيش بألم ومحد سواه، الكل منا ذكرى الحياة ليه من طرت يرجع وراه، يرجع يلف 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 في الشريط، يعيش بألم ومحد سواه. الذكرى صعبة هي تموت مهما الزمن فينا يفوت، الثارات تبقى وتدوم، نسمع صدى بكل صوت، ليش الزمن يرجع وراه، وليه السنين متأخرة، نتذكر ما فات ومضى، كلنا على هم ما سراه. ذكرى تحرك هالسنين ونرد وياخدنا الحنين، كفينا بي ننسى خلاص ونودع الوقت الحزين، ذكرى تحرك هالسنين ويرد وياخدنا الحنين، كفينا بي ننسى خلاص ونودع الوقت الحزين. كل منا ذكرى في الحياة ليه من طرت يرجع وراه، يرجع يلف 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 فيه الشريط، يعيش بألم ومحد سواه. دانا لحظة دقيقة. دانا تبين أساعدك بشيء؟ محتاجة شيء؟ ولدي تعبان مرضى ويدخلونه لاني ناسيه بطاقته. زين، أنا أعرف مدير المستوصف، إذا كذي أنا أكلمه لك. تعالي معي. أجر وعافية، إن شاء الله ما في شيء. يعافيك. شكراً دكتور. الله يشافي يا رب. ما تقصر، تعبناك ويانا. تعبك راحة. يلا مع السلامة. مع السلامة. يلا عشان تروح تريح بغرفتك. ماني رايح غرفتي ودي الديوانيه. يا ابن الحلال ريح بغرفتك. بتفهمني بصحتي احسن مني يعني؟ ودي الديوانيه بس خلصني. حاضر.
حذيتونا كل يوم مستشفيات وكل يوم فحوصات. يبا احسن لك روحة المستشفى. يلا بس عاد يلا احسن لك روحة المستشفى، بتعلمني انت بعد بشغلي. والله احسن لك روحة المستشفى واحسن لك روحة المستشفى، وتنطر دور اسبوع الا ربع عشان تدش. دير بالك. وخر بس وخر ما بيك تساعدني وخر. زين دري دير بالك. اي ادري دري، بتعلمني بالبيت بعد دري. شوي بس اذيتني يلا. ايدك ما بيك تساعدني وخر ايدك وخر بس ايش عني؟ اذيتوني 24 ساعة مدخليني المستشفى هاي. شنو؟ يلا يبا يلا تعالوا دشوا يلا تعالوا دشوا بعدين. يلا بسرعة عقب التعب اللي تعبتوه لازم تتعشون صح، حط راسكم تنامون. يلا اسرع خواتك 200 مليون. قاعد اجيب لكم صحون انا اجيب، خليك انت. يلا اوكي ابغى تكفشين معي الطاولة. يلا شيل لا خلا بطل كذي لحظة لا تعال صوب بعد شوي ايوه شيل السلة هذه ودي هناك حط الاكل هني. يما تأخرتي يا سعدك؟ ايش فيك تبكين؟ لا يما ما فيني شيء، بس ريلي تعبرني شوية. روحي يما روحي، الحين الحقك. زين روحي حبيبتي. يمك كشف هنيك بالشيبس شغلت لنا يمين. ليش بسيج؟ ذني يما حبيبتي شوي شاطرة. قعدي سوي بسيج كلها تحبي تنامي زين. يما ليش جايبه شوكة؟ اكو احد ياكل برجر وبطاطا بشوكة؟ ما علي يما، نسيت. يما ليش جايبه فلفل؟ تبي تحرقينا؟ يا ولد عليه مش عليكي. ما علي انا ضيعت، الحين اجيب لي الكاتشب. قاعد انت يبا قاعد. قوم انت بالكاتشب اطمر روح حق روحك. ابي كاتشب. ما كاش كثره هني. هات شلون اكلي. دانا ايوه اكلي بروحك. ساره تعرف تاكل اكلي انتي. ما علي خلي اوكل لي هال، انا مو مشتهيه اكل. وانت كلها ما تشتهين. يبا لأن أمي ريلها تعورها توا كانت قاعد تبكي بالمطبخ. ليش تعورك؟ لا يبا لا تعورني ولا شيء، اصلا ما كنت قاعده ابكي. طيب وقعد بالغ شوي. اوديش طبيب؟ لا يبا ما له داعي، ما فيني الا العافيه. هات شو ماكل. ساره ايش فيك يا يبا؟ ترى هاليومين مو عجبتني. فيك شيء؟ تبين شيء؟ ماكو شيء.
عيالي تعب. بس خلاص خلاص. واي واي واي. بس حبيبتي، بس حياتي، بس حياتي. فهد، واللي يسلمك هد اللي بيدك شويه، قاعد تساعدني، شيلها عني شوي. ذمتك فين حدي مشغوله الحين؟ واي على راحتك. بس ماما، بس لا تبكين، لا تبكين حبيبتي، انت حلوه، الحلوين ما يبكون. شوفي بابا قاعد يكتب اشعار حلوه. حبيبتي الله، شوفي الهواء، شوفي الدنيا، شوفي الدنيا، شوفي الدنيا برا، شوفي الدنيا. غاليتي، أبعث إليك تحياتي وأشواقي. انتوا هي شو موقفكم عند دريشة تجيكم مساجين؟ ليش داخل يلا؟ يما في سيارة كبيرة برا بيتنا. ايش سيارته؟ يما في عمال قاعد ينزلون أثاث. أثاث؟ ايش أثاثه؟ وخره هو. وخر اشوف. اي والله هذا الظاهر ابوكم جايب اثاث جديد عشته. ايش عنده؟ يما اروح اسأله؟ شلون اشكره تروح تسأله؟ يصير؟ يما انا اروح اسوي كأني بدور كرسي واشوف شو السالفة. اي هذا وليدي، تعلم يا الغشيم. روح لا تقطع علي بالخبر، يلا يلا يلا. نعم سالفة لعبة، هي لعبة شنو؟ ولا احنا شنو قاعدين نلعب وياك احنا؟ عقب ما حددنا اليوم وحددنا الموعد ودقينا على العالم وقلنا لهم بني يوم الخميس نخطب بنتكم، الحين تقول لي انا هو انت؟ يما ما ادري، احس اني تسرعت. مو هذا اختيارك؟ مو تقول خوش بنيه واحسن وحده بالدوام واخلاقها الكل يمدح باخلاقها؟ سالفتك الحين؟ يما حبيبتي فهميني، البنت ما فيها شيء، بس انا حاسس اني مو مرتاح. اجلي الموضوع. انت شنو والله بتقص وجهي قدام الناس؟ تبي اتصل فيهم شو اقول لهم؟ اقول لهم والله سامحونا ولدي هون؟ يما خلاص انا اكلم بدريه هي تتصرف. مدام. نعم. بابا جرايه بنتزوج. وانتي شكو جوج ما جوج؟ ايش تبين؟ سوي الشغل اللي بايدك وخلصيني. الحين انت فهمني، ليش ما تبي البنت اللي معاكم بالدوام؟ سامع عنها شيء؟ شايف عليها شيء؟ لا. عيل ليش؟ قول لي، يعني مو معقولة، مو منطق هذا. شفت دانا بالمستوصف، ما ادري احس اني مو قادر. انتي فاهمتني ماجد؟ هي فهمتك. انا ما ادري انها رجعت، خبري فيها عايشه بابو ظبي. لا رجعت، حتى رحنا انا وعمتي عزيناها. عزيتوها؟ هو ايه فقيرة رايلها سوى حادث وتوفى، لين خلصت العدة ردت الكويت مع ولدها. ايش فيك؟ ها ايش رايك؟ ها؟ مشكور حبيبي. حبيبي؟ انت اللي حبيبي، انت عسل. ها شارين اثاث جديد، سريرين وكبتش كبرى، حق منو ان شاء الله بتفرش غرفه. شغلت عيال جواسيس؟ والله عاد كيفي، جواسيس، مباحث، FBI، كيفنا، حق من الغرفه. وانت شكو؟ انت دافع الفلوس؟ انا اللي دافع الفلوس، انا كيفي، بيتي وكيفي، فلوسي وكيفي، وبعدين انت حدك غرفتك. يلا انت واليختين اللي دار مدارك، يلا يلا. مو مشكله، الخبر اذا الحين بفلوس باكر يصير ببلاش. يلا يعني امثال. يلا يما يلا يلا. عليك وعلى عيالك. يلا حبيبي يلا، الحين موفي جود موفي. هذا جاكي شان. زين منو هاللي لجنه بالهرنات؟ هذا انت؟ ايه يا ياخذ عيالي. الناس يسلمون بالاول، ولا هذا انت والتغيره ما منك فايده اصلا. اقول روحي نادي عيالي، ترى حدي مستعيله. ليش شايفتني خدامه عندك انادي عيالك يا جلة الحيه؟
اقول اذا تبين عيالك دقي على ابوهم. خير يما. هذه طليقتك ما تستحي على وجهها، قولها اخذت حكي عدل. دشي داخل انا اتفاهم معاها. دشي. خير. ابي اليهال بغديهم برا. صدق والله؟ زين حسيت ان عندك عيال. ترى ماني فاضيه الحين اتناجر معك، وبعدين انا اتصلت عليك اكثر من مره علشان اقول لك بمر اخذ عيالي وحضرتك ما رديت. وانا اتصلت عليك اكثر من مليون مره وانت تحقرين، ادز لك مسجات ما تردين، اقول لك تعالي مري على اليهال طلعيهم وانسيهم واشتري لهم العاب، مطنشه الاولي والتالي، الحين توك جايه تاخذينهم؟ ترى انا من حقي اخذ عيالي باي وقت، ولا احد يقدر يمنعني، فهمت؟ خوش، بيني وبينك المحاكم، وانا اعرف شلون اثبت للقاضي انك ام مهمله. انت الخسران، بتقط فلوسك على الفاضي. والله ما حد خسران الا انتي. وين الغدا؟ للحين ما حطيته غدا، ما صارت غدا هذا. اقول يبا في مدرس حاط علي، وحتى اذا تاخرت دقيقه واحده عن الحصه يطردني برا. خلاص روح مبكر. وسلمت دفتري يقول ناقص، وحذفه علي وقال لي بحط لك 0. كمل دفترك واد لي اياه. يبا والله كامل، بس هو حاط علي ودائما يفشلني بالحصه، وحتى اذا جاوبت عليه غلط يطنز علي ويقول لي انت ما تفهم وانت غبي. بس هذا الذيت ايش تبي مني انت الحين؟ ابيك تروح المدرسه تكلمه يبا. خل امك تروح. امي ما يصير تروح يبا تكلم الاستاذ، الطلباتهم كلهم يجون اذا صارت مشكله. خلاص خل واحد من امامك يروح. يبا بس عاد يلا اذن قدامي. يبا مو بس انت زعلان على ماجد الله يرحمه، كلنا زعلانين عليه. حتى امي يسمعها بروحها بالليل تبكي، بعدين امي تسوي كل شيء، توصلنا المدرسه وتراجع لنا دروسنا وتسوي لنا اغراضنا. انت ما كأنك عايش معانا يبا، كأنك ميت. تكفى يبا، تحرك سوي شيء. نشفت ريجي. نشفت ريجي. احلف بتجيب لي جلطه. قول يا غبي. يا غبي. يما مصمة. نعم. في بنتين مع ابوي برا معاهم مجنات واغراض. شنو؟ من هذيل؟ ما ادري يتكلمون مثل السي. من هذيل؟ سمعوا، بيت هذا بيتكم، يلا ترجمي. ini rumah kamu. محكمو. انتوا سووا اللي تبونه، لعبه واستانسوا. ترانزليشن بليز. Mainan di sini mau ngapain aja terserah kamu. احكامه اهم شيء. فري حبيبي فري. شنو هذول بعد؟ هذول عيال انسي من طليقها الظالم اللي ما يخاف الله. وانت الحين فارش الغرفه عشان يعيبهم ويعيشون عندنا؟ ولا يكون تبينهم وهم بلد. لا يا حبيبتي، من يربي فري يقعدون على قلبك. بعدين كيفي اسكن اللي ابيه، مثل ما صعدت السي فوق وخليتك تحت اسكن اللي ابيه. انت شكو؟ وانت الحين بتربي عيال مو عيالك؟ عيالك ما دريت عنهم، ما دريت عن هودارهم ولا ربيتهم. بتربي عيال هذه؟ ايه بتكفل فيهم. انا شنو انا؟ سمعتي؟ لا يا نيت، رسمي يا نيت، الحمد لله والشكر. ين اللي ياخذك انت وعيالك. يلا الف دخل، يلا راعي. يلا يما يلا امشوا ما صدق. العمى بعينك. ما صدق الحمد لله والشكر. وين فري؟ وينه؟ سمعوا، هذه مالكم شغل فيها. ترانزليشن. Itu nggak ikut campur. لحظة
عيده ايش قلتي؟ اقول لك ما رضى يعطيني اليهال، ما ادري ايش فيه، فجاه قام يهدد ويتوعد بالمحاكم. خلاص انت حكى في الموضوع اللي شفتك. قاعده اقول لك السالفه فيها محاكم. كم مره قايل لك تتصلين علي للضروره، ما اقدر اتكلم. خلاص باي بعدين. ماما. الو دانا، شلونك؟ الو دانا، ردي علي. هلا معاك. شلون ولدك؟ ان شاء الله احسن. الحمد لله وايد احسن اليوم. كان قاعد يلعب قدامي. دانا اذا احتجتي اي شيء او بغيتي شيء كلميني. ان شاء الله. مشكور. مع السلامه. مع السلامه. حقي؟ شو انت بتلعب؟ يلا لازم ننام. الو. هلا ابرار. اخذت خط جديد مثل ما قلتي لي التعبئه. بطرش مسج حق مرته. لا سهل اني اطلع رقمها، مو شيء صعب. سكتي ابرار قاهرني، حدي مقهوره منه. كل ما اتصلت فيه يقول لي بعدين، ولا يتصل ولا يرد علي، يحر. لا لازم احطه امام الامر الواقع. زي ما قلتي لي، شنو اكتب لها بالمسج بالضبط؟ فهميني. بيبي جبت بخور علشان ابخرك. بس مو من عوايدك، ايش معنى المره اللي قاعد تبخريني ومختبه فيني؟ حرام عليك، عاد انا كل مره كل ما تبي تطلع اجهز لك الفحم واجهز لك البخور، بس ما شلون يروح عن بالي. عاد كان ودي اي اليوم الامسيه الشعريه، بس شو اسوي عشان عرس بنت خالتي ما راح اقدر. لا ولا يهمك، روح استانسي. يلا في الله. الله وياك. مدري ايش فيك؟ قاعدة استوعب المكونات، ما ادري زايدين الليمون ولا البرغل، ما ادري استوعب. الحمد لله والشكر والله ما انت صاحيه. ليمون برغل. الو. هلا ناصر. هلا حبيبتي، باركي لي، انا فزت بالمسابقه اللي قلت لك عنها، تو وصل لي خبر. اي مسابقه؟ مسابقة أجمل صورة اللي أنا قلت لك عنها. تخيلي إن نقوا صورتي من بين كل المشاركين بالمسابقة. لا والمسابقة على شنو؟ على مستوى الخليج. ايه مبروك. ما أدري، أنا قلت لك لأن في حفل تكريم، يعني إذا ودك تجين. ما ادري ناصر، خلها على الظروف. يلا باي. أوكي باي. تفضلي. يقول لي فايز بمسابقة ما ادري ايش خربط علي. انت ما تستحين؟ صدق ما تستحين؟ يعني الريال فايز داق عليك يبلغك، اول وحده داق يبلغك عشان تستانسي له، تدقرينه كذي؟ ايش تبيني اسوي له؟ يعني ايبب؟ لا فرحي له، استانسي، بيني له انك سعيده، مثلي. لا حبيبتي انا ما احب النفاق. هذا مو نفاق. لما يكون ريلك انسان ناجح لازم تستانسين حق نجاحه، تفرحي له، تساندينه، مو تدقرين فيه 24 ساعه. بدرية حبيبتي شوفي التبولة شنو ناقصها احسن لك والله. عرفت، بس انت تعلمي. الله طش حلط عليها. ايه فيري نايس. ثانك يو بابا احمد. حبيبي ثانك يو ثانك يو حبايبي. بعد شوف ايش جبت لكم. جبت لكم هذا، جبت لكم ليجن، جبت لكم جنزات. اي وين في بلاك، في بلو اند بلاك، اثنين انا يجيب بعد. اي
شوف ابعد انا شنو بعد ناقص؟ كنا في كيس وينه؟ وين ما شاء الله ما شاء الله، ايش هالكرم الطائي؟ كل هذا شاري لهم؟ مو شغلك، مو من كيسك، من فلوسي. بعد هذول فقاره باخذ فيه موي هلا. اي لا فيك الخير. الا بسألك، متى اخر مرة شريت حق عبود ولا ضروي اي شيء؟ متى شريت لهم هدية وتنقصت لهم شيء؟ والله انت امهم، فلوسك ها على قلبك، معاش كثره اشتري لهم. انا على الله وعلى معاش التقاعد، انا ما لي فلوس. بس هين انا علمك ان ما قطعت له هدوم، شنو هذا؟ ان ما حرقتهم، منو ان ما حرق قلبي، عيالك ما تدري عنهم، عيالك ما تدري سبيكه دارج يلا يا الظالم يلي ما تخاف من الله. قوم لميهم، لم الاغراض. عبود اثبت، خل نطالع. يا حلوكم، تعالوا تعالوا، سويت لكم خوش كب كيك. طيبة ماما، روحي بهذيك الطاولة بسرعة وتعالي. تعالي لا يطوفك الكب كيك. يلا شنو تبين؟ شوكلت ولا ريد فيلفت؟ ابي ريد فيلفت. اوكي. وانت يا حبيبتي؟ بالعافية. طيبة كاهو قدامك، خذي اللي تبينه. زين حبيبتي؟ انا بروح اجيب شيء اشربه. غاليتي. عبود. هلا يمه. عبود بسرعة رد المحطة اللي قبل شوي حبيبي. هذه؟ اي هذه، بس خلها. شنو يحب يقول شاعرنا عن هالقصيدة بالذات؟ أهدي هذه الكلمات إلى من حمل إلي مشاعرا صادقة وتمنى لي الحب والسعادة رغم كل الظروف. غاليتي أبعث إليك تحياتي وأشواقي وسلامي. إن كنت غاليتك حقا فلما اخترت فراقي؟ تزورني الذكرى لأيام الحب والوفاق، ذكريات تعانق ملامحك، أيام تسكنها حروف اسمك. أيام الحب ولت لتكتب سطرها الأخير يوم ناديتني باسم ليس اسمي، يوم سكنت قصائدك امرأة غيري. حبيبتي اعذريني، فالجهل بحبك خطيئة لا تغتفر، وكسر قلبك وصمة عار ليس منها مفر. ما أسهل العذر بعد أن نكسر قلوبا أحبتنا ونقسو على عيون بكت من أجلنا. حتى لو افترقنا أخبروها أن شاعرا لا زال يذكرها، يبكي بصمت على فقدها. وين هي؟ وين هي؟ هذه ست الحسن اللي ماخذها من وراه؟ هذه اسمها سعاد، ولو سمحتي احترمي صاحبة البيت. ليكون مفهمك ان البيت بيته، البيت بيتي انا، كل شيء يملكه ملكي انا. هذا كان موظف في شركة ابوي وانا اللي سويته وصنعته. ما تحكى، قول شيء، انطق. قول لها تحكى.
كلامها عدل، البيت بيتها وكل شيء أملكه لها هي. سمعتي حبيبتي؟ أعطيه سويتش السيارة، ولقيت طلاقك يومين وتكون عندك. حقني السيارة. أسامة لا يكون بتنفذ كلامها. ماني عارف شلون درت. يعني صدق بتطلقني؟ إذا عانت راح أخسر كل شيء. هي صاحبة الحلال. وين كلامك؟ عندي وفلوسي تغطي الشمس. آخرتها تشتغل صبي عنده؟ يعني كل كلامك كذب بكذب؟ سامحيني. ناصر، حلوة البدلة؟ زينة. انزين تنفع البسها باكر حق تكريمك؟ يما دانا كلها تسولف وما تخليني انام، اقول لها سكتي ما تسكت، والله مزعجه. يخالف يما، ما يخالف حبيبتي. روحي دقي على ابوك بسرعه، خليه ياخذني المستشفى. يما ايش فيك؟ بعدين اقول لك، روحي بسرعه دقي عليه. ان شاء الله. مشكلة القصور الكلوي إنه المريض ما بيحس بأي أعراض إلا في المراحل المتقدمة، يعني تورم القدمين، ارتفاع ضغط الدم، غثيان، نقص في الوزن، تغيير لون البشرة حتى. يعني دكتورة اللي فهم من كلامك إن الفشل الكلوي اللي عندها متقدم، إنه ما له علاج بسيط؟ للأسف لا. سويتها لك. خلي هذا القرص عقيلي على كتر، وقولي لي شنو سالفة جراح؟ إيه الجراح شاف دانا وهون عن البنت اللي خطبناها بس. صحيح؟ هو للحين يحبها؟ وهي ليه باكر. وهو على كيفه ولا على مزاجه ليه باكر؟ عمتي وين رايحة؟ خليني على كيفي، لا تننيني يا بدرية، خليني اروح اشوف هالقبر هذا ايش قاعد يتقبر بعمره. بقول لك ترى انا بالاول ما وافقت عليها، الحين عقب ما صارت ارمله وعندها ظنه تبيني اوافق؟ اوكي انا بقعد شي من غير زواج، زين؟ وهو عناد؟ لا مو عناد، بس انا احبها وباغيها من زمان وانت تدرين بهالشيء. وانت تدري ان احنا ما نعرف لا اصلها ولا فصلها. يما في اشياء وايد الانسان ما له ذنب فيها، ننولد نلقى نفسنا عيال عائله كبيره لها اسمها، او ننولد نلقى نفسنا عيال عائله صغيره ما لها اسم او ما لنا اهل.
مو احنا اللي نختار اصلنا وفصلنا وطبقتنا الاجتماعيه. وبعدين مو الاصل اللي يرفع قدر الانسان، اخلاقنا اعمالنا هي اللي تحدد اذا هذا الانسان يستحق الاحترام ولا لا. يا يمه كلامك عدل، بس احنا في مجتمع يا يمه باكر الناس تلومنا، والله نصير علج بحلوج الناس. واذا المجتمع غلط يما نسايره نطاوعه ولا ناخذ اهم قرار بحياتنا على حسب قناعاتنا. هلا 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 حبايب قلبي، هلا هلا. ما شفيت؟ ما فيني الا العافيه. ما شفيت تعبانه؟ شوي شوي الماما ها؟ يما انا ادعيلك كل يوم ان الله يشافيك. الله يبعد عمري انت، الله لا يحرمني منكم يا بعد عمري انتو. يلا خلي ماما تروح دارها ترتاح شوي. ما سلامتك. الله يحفظك حبيبي انت. خلينا نمشي، المكان صار وايد زحمه. خلينا نقعد شوي، ابي اكلمك بموضوع. خير؟ امس شفت الامسيه الشعريه باليوتيوب. شفت الناس شلون متفاعلين معاها؟ خليك من الجمهور. في قصيده جديده كاتبها، لما سمعتها ما ادري ليش حسيت انك كاتبها علشان ساره. وانت بتقعدين تحللين قصايد على كيفك؟ فهد انا ماني غبيه ولا أنا مدمغه، انا اعرف كل كلمه وكل حرف تكتبه تقصد فيه منو. حسيت اني محتاج اعتذر له. نعم؟ تعتذر له على شنو؟ ساره شر وافتكيت منه، ايش تبي فيها؟ ساره عمرها ما كانت شريه. بعد؟ قاعد تدافع عنها وقدامي؟ كلمه الحق لازم تنقال. لانك على نياتك وما تعرف عدل. احنا الحريم نعرف عن بعض. ساره شر يمشي على الارض، اعوذ بالله منها. ارجع واقول لك ساره عمرها ما كانت شر، ما راح تعرفينها كثري انا. عموما البنيه الله وفقها وتزوجت وامورها تيسرت وطلعت من حياتي، انا داعي تغلطين عليها. يلا مشينا. ما تشوفين شر ان شاء الله. شر ما يجيك. يما انتي مريضة وايد؟ طيب يبا ليش ما تنزلين تحت تشوفين التلفزيون وتقعدين مع اخواتك؟ بعد عمري طيبة تحاتيني. يخالف يما، قاعد تشوفيني اخذ ادويتي، ان شاء الله بصير احسن. بس لما امي فاطمة كانت مريضة ابوي كان كله يقول انها بتصير زينة وبعدين ماتت. طيبة ايش الحكي يا يبا؟ روحي دارك روحي يبا. ما يخالف يوسف، خلها. تعالي يما، بقول لك شيء وايد ما حد بهالدنيا يدري متى بيموت غير الله سبحانه وتعالى. بس احنا نبيك، احنا ما عندنا ام. وانا بعد ابيكم، ما عندي احد بالدنيا غيركم. understand me؟ يا حياتي واحطب طقك بحل الرقبه ايش تبي؟ شوفوا بشرت لنا بلاي ستيشن. مبروك، ما بازعاج، يلا طز دارك طز. كيب عادي نركبه هني تلفزيون غرفه صغير. لا حبيبي، مو قاعد تشوفني قاعد ادرس خواتك؟ يلا طز طز.
روحوا يما روحوا لعبوا بغرفتكم، بس ما نبي ازعاج لان ابوكم وعلي يبي يفهمهم دروسهم عدل، قاعد يدرس عيال إلسي مشغول مو فاضي. يا خلاف، عمرك ما جابلت عيالك لا على واجب ولا درست حق امتحان ولا حتى سمعت قصيده. تصدق عاد انا لو بمشي وبقول حق الناس على اللي قاعد تسويه يقولون كذابه ما عاد تسوي كذي. خلاص ترى ضحتك، يلا غرفتك، يلا تصعي ما ابي اشوفك، يلا. سليم مجاب العيال الغريبه عليك وعلى شكلك. هاك انت الثانيه. يلا يلا حبايبي. If you're happy and you know clap your hand. يلا if you're happy and you know clap your hand. المهم نرجع حق درسنا. رد عليك وسامة؟ يا ما نصحتك تمي على ريلك ابو عيالك، كنت ابيلك الخير من كل قلبي، لكن شو اقول؟ كله من رفيجاتك بنات ابليس اللي ماكو ارده منهم، ظلوا يترسون راسك بالحكي الفاضي لين خربوا بيتك. عاجبك حالك الحين؟ لكن شو اقول يا بنتي؟ يقولون ان الخير والشر في الحياة مثل المد والجزر، والإنسان عايش في صراع بين الرغبة والامتناع، وبين الشك واليقين، بين الكفر والإيمان، بين الخير والشر. انت وينك لهالعزه؟ شنو البيت ما في ريايل؟ تطلعين وتدشين على كيفك؟ السلام عليكم. خلصيني، وين كنت لهالعزه؟ ولا شفتي لي مريض قلت تدشين وتطلعين على كيفك؟ تعال واخري ايدك، ما ابي احد يساعدني. ارتاح انت الحين، هد اعصابك. لا حول ولا قوه الا بالله. اقعد. وفاة سامي، بعد هالعمر تشك فيني؟ شوفي، انا قايل لك من قبل، اذا ما عاجبك الحال اللي احنا فيه نقدر ننفصل، كل واحد منا يروح بطريق. احنا ليش ما نعترف حق بعض ان علاقتنا فاشله؟ اساسا كل يوم انت هاوش وانت مو قادر تلمسني، وهذه حقيقه ما نقدر نغض النظر عنها، وبنفس الوقت احنا محتاجين حق بعض. انا مو محتاج حق احد. مو عشاننا، عشان بيتنا وعيالنا. اليوم رايح ترجعين مبكر. حاضر وعلى امرك. وتخففين من طلعاتك. ان شاء الله. واذا بتاخرين تتصلين علي تقولي لي بتاخر. ان شاء الله. بس انت الحين هد اعصابك، قوم معي قوم. يقولون ان الخير يطفي الشر مثل ما يطفي الماي النار، واذا كنت تعبت في الخير ترى التعب يزول والخير يبقى. أنا حبيبتي سطر الدفتر بالأول بعدين حلي الواجب. ما أعرف أسطر دفتري كله يطلع عوايش. أعطيني أنا أساعدك. يما لا تتعبين نفسك، يما أنت مريضة. ما بسمع كلمة مريضة، أنا زينة ما فيني إلا العافية، قاعدة آخذ أدويتي وإن شاء الله بصير أحسن. إن شاء الله. حبايبي أنتوا يلا درسوا. سارة خير. البشارة يا سارة، البشارة. يقول إيش صاير؟ توني على المستشفى. إيه؟ هذا سيدي الأشعة زين. وهذه فحوصاتي. الدكتور أكد لي إني أقدر أتبرع لك بالكلى. صدق يبا؟ بنسوي العملية خلاص، ترتاحين من هالعوار يا سارة، خلاص تستقر حالتك. إي صدق. والخير إنك تنفع الغير، وللحين في العالم ناس تحب الخير وتسعى له، قلوبهم مثل الشيرة العامرة تسقيها بالحب والصبر، تكبر معاك يوم بعد يوم. عسى ما نسيتوا شيء؟ لا ما كتاب، علة، قلم، كل شيء بالجنطة. اي طبعا، انت اصلا ما تبطل الجنطة ما تدري عنها. شاف القطة قال لها بس قالت له نو. يلا انسايد بليز.
يلا ابي كيرفول انسايد. وذهب الليل طلع الفجر والعصفور صو. شاف القطة قال لها نطة قالت له نو. يلي هذا نطروني حنيكم. وفي خط رفيع يفصل بين الخير والشر داخل كل إنسان. وقالوا لا تقاوم الشر بالشر، لأن الشر يهدم نفسه بنفسه.